لو انت قطيع ومعلم وبتاع وبتقعد وسط القعده كده تلاقي نفسك ايه فجاه قلت ده قام غمز لده عشان هيروح معاه يقول له حاجه بعيد، بعد كده ده رجع عشان راح لكذا، ده طلع بدري عشان هيخرج هو وكذا. لو انت قطيع وكده فانت هتتعب. انا عايز اقول لك انا جاي لك من زمان، يعني من زمان، مش من زمان قوي، انا مش كبير في السن، بس انا كنت زمان بشغل بالي بكل حاجه. يعني لما حد يقوم يعمل حاجه ببقى عارف هو رايح فين وهيكلم مين وهيقعد مع مين وهيعمل ايه، كل حاجه. من كتر ما انا كنت بقطع على حاجات كتير بدات ان انا اتعب. قعدت فتره كبيره من الفترات نفسيتي تعبانه جدا بسبب الموضوع ده، ان انا كل حاجه قاطع عليها، ان انا عارف ده بيقول عليا ايه وعارف ده بيقول عليا ايه وعارف ده بيقول عليا ايه. بعد كده جيت فكرت قلت ايه، ما يتحرق ده ويتحرق ده ويولع ده ويولع ده، انا اعيش مع نفسي واعمل اللي انا في دماغي واللي انا عايزه، واللي عايز يولع يولع. فبعد كده اضطريت ان انا ايه، ابعد نفسي عن الناس فتره من الفترات، وخدت جنب كده. قلت ايه، طب ما الناس دي بتتعامل معايا كده ليه؟ هم كارهيني؟ هم مش عارف ايه. اكتشفت ان طبع البني ادم عموما، البني ادمين كلهم، ان هم بيتكلموا على بعض، ان هم عادي ده يقوم يتكلموا عليه، ده يقعد ده يتكلم على ده. فده طبيعي وده بيحصل في كل حته. بس انت بقى ايه، تتلاشاه ازاي؟ بالحرام والحلال. ان انت لما تبقى قاعد مع حد ما تتكلمش على حد، لان ده حرام، ده بيجيب الفقر يعني بزلاجه معروفه. وتحاول ان انت كمان تبقى كويس، ما تقولش على حد حاجه وحشه حتى لو انت عارف ان هو وحش. يعني حاول ان انت ايه، بس لو حد قال لك قيم لي الشخص ده قول له اه ده شخص وحش وحصل بينا كذا وعمل معايا كذا وما دفعليش فلوسي لو في حاجه فيها فلوس. خليك امين، خليك امين وخليك صريح. بس دي حاجه مهمه كنت عايز اقولها، لان ناس كتير قوي فاكره ان هو لما يبقى قطيع وعامل نفسه ان هو معلم وبتاع وان انت تعرف ده بيعمل ايه وده بيعمل ايه، انت كده غلط اصلا، انت كده مش صح. انت دماغك هتتعب وهتشت وهتفضل تفكر مع ده وتفكر مع ده. فكر في نفسك، خليك في حالك.